ان شاء الله. هي لربما تكون نصيحة الي وللكادر وللمشاهدين. للمتلقي الكريم، نعم. تقول القصيدة النصيحة: عيش بكيفك، اترك مشتهى الناس، وعلى البير اذا سئلوا وقول مجرى، وكضبنك الطرش طيهم وقوم الحكي تعبك اللي ما تقدر تعبه، بعينك لا تخلي المستحي يعيش، اللي يخجل ترى الوادم ما تقدر. بعينك لا تخلي المستحي يعيش، اللي يخجل ترى الوادم ما تقدر. القصيدة اللي ما تجي من احساسك تموت مثل العطر، تبقى وياك فترة. التعذره هواي يرجع يغلط هواي ويرد يذلك وترجع تعذره، وتظل مثل اللي بعينه وحلمه ينباك، مثل اللي يظل يحفر بيده قبره، وهمك مثل صوتك يصبح وياك صدى يرجع عليك ايش ما تشمره. قلبك مو سجن من يحضن الناس كلها بلا ضمير تريد كسره. وقلبك مو سجن، قلبك مو سجن من يحضن الناس كلها بلا ضمير تريد كسره. يا فاهم وقتك اللي ما عنده رجلين يمشي وشف خطيتك ما ياخذ، عدل درب المصايب خيط شاهور يحن ومن يدوفك بيت سمرة. الفرح وجه الشمس وعيونك الليل، وبد ما تشوفه لو عمرك تنطره، وبعدها تأيس وعافيتك تروح، وثقيلة تصير بيدك حتى الأبرة، وتتعب والطريق يداينك حيل إذا نص الدرب جدمك تبرر، وتظل مثل الغريب تخم بالوجوه، ويجيك المغرب وحيلك يعصره. وتظل مثل الغريب تخم بالوجوه، ويجيك المغرب وحيلك يعصره، وتتعب والطريق يداينك حيل اذا نص الدرب جدمك تبره. ظفيره وتبقى بس مشابق الموت، المشط ياكل بروحك شعره شعره. الله. وترد تبكي على كيفك حتى ترتاح، وترد تبكي على كيفك حتى ترتاح، وتدور عيونك وما تلقى قطرة. وبوقتها يصير يمك كل شيء ممنوع، تشوف اللحم يتبرى من ظفره. فطن كون اللي عاشر يقرا القلوب، فطن كون اللي عاشر يقرا القلوب، والبشر من وجهه ما تقدر تفسره. طحت قال لهم مطر لو طاح ينداس، اللي على راسي قبل حطيته غترة. الله. عشت ويا ناس حتى بحلم متعوب. الله. اللي تحكي له الصدق لازم تخسره. انا اللي من غيمهم كنت اشتري فياي، حتى الشمس لو ما تشفى بتره. لا تظن اللي يطيح يطيح للدوم، النخل صح طاح لكن صار عبره. نقرا الفاتحة. الله. نقرا الفاتحة من يموت الانسان. لا تظن اللي يطيح، لا تظن اللي يطيح يطيح للدوم، النخل صح طاح لكن صار عبره. نقرا الفاتحة من يموت الانسان. اذا مات الاحساس ايش راح نقرا؟ الله. الله عليك. الله يا ضاوي. الله يا حبيب قلبي. الله يحفظك. ضيعت شنو؟